هانتوما خواتاتي، هانتوما ال confiture كي تيولي راه غزال، الصلاة على النبي فن. هادو دابا واخا يجلسوا حتى العام، يجلسوا 6 شهور. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين وليداتي، بنياتي، خواتاتي؟ اموركم مزيان؟ نتوما لاباس عليكم؟ الحمد لله. خالتك حفيظة جات دير شوية ديال ال confiture ديال الماندارين، طلبتوه ليا وبغيت نصاوبو، بغيت نوريكم الطريقة ان شاء الله. كنتمنى والله يعجبكم هاد الوصيفه اللي غندير، راه زوين هذا وقت الماندارين وكيجي من داكشي الرفيع. بسم الله. دابا غنبداو. هذا غنحك واحد 3 ولا 4، نحك القشيرات ديالهم باش يعطيوني المذاق زوين. هانتوما وليداتي، بسم الله نبداو نقيوه. بسم الله بسم الله. هو باقي جديد، جبتو باقي جديد باش كيعطي المذاق زوين، باقي بالورقة ديالو. بسم الله. هانتوما خواتاتي، انا نقيت هاد الماندارين كامل، نقيته، وهاد 3 د الماندارينات هادي وهادو حكيتهم هنايا، خليت هذيك القشيره الفوقانيه، ها هما كنحكوها من الفوق باش غنديرها ان شاء الله في ال confiture. وهي واحد الحامضه حتى هي، عصير حامضه حتى هي غنديرها ان شاء الله، وغتابعوني. هادو 2 كيلو تاع الليمون، 2 كيلو ديال الماندارين. بسم الله. غنكمل هادو حتى هما في التنقية بحال هكا. هانتوما خواتاتي، بسم الله توكلنا على الله. نقسموه بحال هكا، بسم الله هكايا، ولا فيها شي حاجة بحال هكا، ديك الشحيمه اللي كتكون هنا لداخل نحيدوها باش ما تجيناش ماره، ديك المرورة ما تطلقهاش لينا، دوك الخويطات ودوك العظيمات وداك الشيء كلشي يتحيد بحال هكا، بحال هاد العظيمات يتحيدوا، نحلوها بحال هكا، دوك الخويطات حيدوها، لا فيه شي عظيم بحال هكا واخا ما باينش قلبوا، ردوا البال. ها نتوما خواتاتي حليتو بحال هكا، نحيد هاد القليب لداخل، هاد الخويطات اللي تيكونوا هنا لداخل نحيدوهم، نقطعوها هنا هكا على النص، ونشوفوا لا فيها شي عظم بحال هكا نحيدوه بحال هكا، اللي فيها هاد الشحيمه غليظة نقطعو منها. ها نتوما خواتاتي، ها هو تبارك الله نقيتو وحليتو بحال هكا في النص، ها نتوما القشور اللي حيدت منه من داخل وداكشي نقيتو، يجي لا مزينات وما فيه لا خيوط لا والو. ان شاء الله الصباح انا نقادد دابا ان شاء الله. دابا هادو 2 كيلو ديال الليمون ديال الماندارين، غندير فيه كيلو ديال سنيده، واللي تيبغي الحلاوة اكثر يدير كيلو ونص، 2 كيلو ديال الليمون ديال الماندارين، واخا هو حلو زعما داكشي ما بغيتش نقوي الحلاوة. بسم الله. غندير كيلو ديال سنيده، بسم الله، باش كيجي زوين وكيجي معقم، كيعقم وديك السكر حتى هو كيعقم باش كيبقى مزيان، واخا يتعطل وداكشي تيبقى زوين. بحال هكا غنحركو، غنخليه واحد شوية شي نص ساعة، غنوريكم كي غندير ليه ان شاء الله، نديرو يطيب ان شاء الله، ندعقوه بحال هكا مزيان، خليه حتى يطلق. حيت انا ما بغيتوش يبات، كاين اللي تيبيتو من الاحسن يبات، واللي كاين مشغول ما عندوش وقت وهذا راه يديرها عاد نص ساعتين، ساعة، نص ساعة يقضي الغرض ان شاء الله. هكا نقلب فيه ونحركو حتى يطلق داك الماء، يرخي كاع داك الماء اللي عنده. ها نتوما خواتاتي انا دعقته مزيان بحال هكا، قلبته، نخليه واحد الساعة ونرجع لكم عاوتاني نوريكم وليداتي. ها نتوما خواتاتي خليته ساعة تبارك الله، ها هو طلق الماء تبارك الله غزال. ها نتوما غنقلع هذا من تحت حيت ديك سنيده هبطات لتحت هكا، وغنديرو يطيب هكا بلا ما نبقاو حنا نتسناو ولا، خليته غير ساعة صافي. ها نتوما خواتاتي غنديرو هنا في كوكوط، بسم الله. هانتوما غنقلبوه هنايا، بسم الله بسم الله بحال هكا. بحال هكا غنزيد واحد الكاس تاع الماء خواتاتي، غير باش حيت ما خليتوش بات ما طلقش هذاك الماء مزيان ديالو. ديروا كويس تاع الماء ديال العنبه بحال هكا باش كيجي زوين، وهذاك السكر اللي كان باقي هنا يحيد من الباطه. كنحركوه وغندير فيه عصير ديال الحامض. بسم الله. نتوما عصرت حامضه تكون فيها الماء باش كتعطيكم شوية. ها هو نص كاس ديال الحامض. دابا غنردوه ان شاء الله يطيب. بسم الله. هانتوما خواتاتي دابا انا غنخليه حتى يطبخ مزيان، تبدا فيه الغليه. غندير فيه هاد النكهة ديال حتى هي ديال هاد الليمون حكيته ديال المندرين، دوك القشيرات الفوقانيين هذا، وغنديرو ان شاء الله يطيب. ملي يبدا يغلى ان شاء الله راه نوريه لكم. هانتوما خواتاتي هي غلات مزيان تبارك الله. نحيدو هاد شوية الكشكوشه اللي بحال هكا في الجناب، بحال هاد الكشكوشه هادي ما خصناش نخليوها، نحيدوها باش ما تجي ديك الكشكوشه راه كتخسر شوية confiture. غندير واحد الحبيبات ديال القرنفل ها هما، نحيد ليهم هاد النباته هادي هذيك عا باش ما تطلقش ليا ديك الزريعه ديالها تما بحال هكا صافي. ولا كاين شي عويد ديال القرفه اللي عندكم ديروه، حتى انا راه حيت ما عنديش القرفه كانت تتعجبني فيها مذاق القرفه، لكن شي عويد بحال هكا يلوحوا فيها هي وقرنفلات باش كتجي زوينة، عاد تعطينا تبنن لينا ال confiture وصافي. يلا دابا خواتاتي انا غنسد عليها واحد نص ساعة وعاد نحلها عاد. هانتوما دابا غنسدها وغنقص البوطه نخليها على القياس صافي. غنخليها بحال هكا، غندير الصفاره صافي، وغنخلي غير الوسط عافية في الوسط وصافي. واحد نص ساعة ولا ساعة الا ربع كاع صافي وحيدوها. هانتوما خواتاتي ال confiture ديالنا طاب تبارك الله، غزال الصلاة على النبي. ها هو دابا اللي تيبغي شوية بحال هكا فيه طريفات غير دعقو مزيان صافي، واللي بغى شوية خفيف وهذا الشيء ما تيبانش طحنوه في ال Moulinex. انا دابا غنطحنوه ان شاء الله، وهذوك الحبيبات ديال القرنفل غنحيدهم ما نطحنوهمش. بسم الله. غنطحنهم هنايا في هذا ال hachoir، غنطحن شوية بشوية حيت عندي هذاك الكاس ديال ال Moulinex خاسر، غنطحن غير في هذا ال hachoir، غنطحنها غير شوية ان شاء الله. هانتوما خواتاتي انا خليت شوية ما مطحونش، غير ندعقوه غير هكايا باش يجينا ال confiture باين، واخا يبقى طريفات باينين ماشي مشكل. انا طحنت النص ولا اكثر من النص شوية وخليت الاخر. ها هو وليداتي بحال هكا. هانتوما خواتاتي انا نديرها غير شوية، طحنتها غير تغلى واحد 5 دقائق ونقادوها. هانتوما خواتاتي انا طحنتها ودرتها تغلى شوية. دابا هاد الكشكوشه كلها نحيدوها بحال هكا باش ما تخسرش لينا هاد الكشكوشه، كتخسر لينا شوية confiture. نحيدوها كلها، نحيدوها بشوية بشوية. هانتوما وليداتي بحال هكايا هاد الكشكوشه كلها خصها تحيد. هانتوما خواتاتي انا حيدت هاد الكشكوشه كاملة اللي تدور هنايا. دابا ان شاء الله غنخليها نقادها شوية صافي. هانتوما خواتاتي ها هو طاب تبارك الله. غنشوفو هنايا بسم الله. هانتوما راه داكشي تيجي ثقيل وزوين، مازال فين غيختار، دابا راه باقي طايب. هانتوما راه صافي دابا بارك عليه. هانتوما خواتاتي ها هو طبخ شوية، حيدت له ديك الكشكوشه وخليته طبخ شوية صافي ان شاء الله. دابا هو واجد تبارك الله. واخا دابا حيت سخون باقي شوية مطلوق، دابا ملي غيبرد غتشوفوه كي غيولي ان شاء الله. هانتوما هاد القريعات غسلتهم، نتوما عارفين التعقيم، نعقموهم وغسلناهم فركناهم مزيان صافي، ودرت ليهم شوية ديال الخل وشللتهم بالماء صافي، وكفيتهم فوق الفوطه ولا فوق شي سريبيته حتى نشفوا. هاهو بسم الله. دابا غنعمروها سخونة، نعمروهم هنايا بسم الله بسم الله. غنوريكم هاد الطريقة بلا ما طيبوه ولا والو. بسم الله. طيبوش كاع القراعي. بسم الله، توكلنا على الله. غنديرو هنا هاد الدواز باش يجينا ساهل. بسم الله. بحال هكا غنوليو تاني نديرو القريعه الاخرى تاني تتعمر. بسم الله. هذه تاني نعمرها. بسم الله. ها انتم اخواتاتي جاتني ساهله مع درت هاد الدواز باش ما يبقى يسيلو ما والو، تبقاو كل مرة تكبوه يبقى يدفق من الجناب، يدفق من. دابا هنايا طريقه زوينة. ها انتم اخواتاتي، ها انتم راه كيجي الخير والبركة تبارك الله. ها هما، ها انتم اخواتاتي مع دابا طايبين، يلاه كي طفيت البوطه باقا سخون، هادشي باقي طايب. دابا غنسدوه بحال هكا، القريعات مزيانين راه باقا جداد، يلاه خويتهم من ال confiture. هانتوما اخواتاتي القفيلات يكونوا باقا جداد وكلشي يكونوا نقيين. دابا غنسدهم كلشي يتعقم ان شاء الله. حرقوني مع باقا سخان. هذه حتى هي عاوتاني نسدها، باقا سخانه وليداتي، باقا سخون. دابا قرعه ولا طايبه بارك الله. عاد سدوهم بحال هكا مزيان وغنكفيوهم بحال هك ونخليوهم. هذاك النفس هي مع حيت طايبين باقين، هذاك النفس كتجر اللور ملي كتقعديها صافي كيتسدوا، كيبقى تدخل لها ولا والو، كتبقى مزيانه واخا تجلس العام 6 شهور اللي بغيتي. بحال هكا غيكونوا تكون الحاجة طايبه وتكبويها وتسدي وتقلبي بحال هكا باش ديك النفس كترجع. هانتوما خواتاتي هما هادو خليتهم وهادي بردات، عاد جيت نوريها لكم، نوريكم كي ولا تبارك الله. هادو دابا واخا يجلسوا حتى العام، يجلسوا 6 شهور، يجلسوا غير ما تحلوهمش، الا تحلت صافي تاكلوها، والا بقات مسدودة ما تخافوش منها، ما تخسر ما والو، حيت طايبه كبيت فيها داكشي طايب وسديت. دابا ان شاء الله انا نوريكم ملي هادي بردات، حيت ما خليتها ناكلوها ما سديتهاش مزيان. بسم الله. ها انتم اخواتاتي كي تيولي غزال الصلاة على النبي، ها انتم تيولي فن زوين. شتي خواتاتي، ها انتم يجي على الزينات وتيجي غزال. confiture كيجي من داكشي الرفيع. ها انتم اخواتاتي كنتمنى من الله هادشي اللي درت يعجبكم، راه زوين ومذاق الليمون وكيجي داكشي زوين، وراه مزيان للبرد ومزيان لكلشي، راه الليمون راه مخير في وقت البرد دابا. وتنتمنى من الله يعجبكم هادشي اللي درت. تنشكركم بزاف على تعاليقكم الزوينة وعلى داكشي اللي كديروه معايا. الله يستركم ليا ويحفظكم، الله ينوركم، الله يسر اموركم. يا اخواتاتي تهلاو في راسكم والسلامة عليكم حتى الفيديو قادم ان شاء الله.